اللهم اجعل سيدي ربي يضويها عليك في الدنيا وفي الاخره. اللهم لا. عبارة بزاف ديال الشباب راه كيبغي وحسن. شكرا لك بزاف اخويا، ما عرفت. الله يحفظك، ما تكبرش عليا الماتش، ما تكبرش. احسن جامعه. شوف، ما تكبرش عليا الماتش، صافي نسى دخلتي، صافي نسى دخلتي يا صاحبي، واش فهمتي؟ ندريس، ما تبينش بانك لا، انت راك غادي وبقرايتك وغادي بالذكاء ديالك، انت ما تبينش وا مشيت وا شي حاجه، لا، انت غادي ذكي، انت راك غادي، هما غيستافدوا منك وغادي تتعلم معاهم بزاف د الحوايج. ماشي زعما انت غادي عندك اي sauce، انت راه ب sauce ديالك، انت راه ذكي وانت مؤثر، انت مؤثر. شكرا. وانت عبارة بزاف ديال الشباب، راه كاين اللي ما عرفت شنو ما وصلش للشيء اللي وصلتي ليه انت باش يوصل صوتك للناس وتوصل في هذه العلوم اللي وصلتي ليهم ديال القرايه، وهذا ما الا شكر الله عز وجل ورضات الوالدين ديال امك، هي باش ان شاء الله غتدخل مدرسه اخوين في شهر 9، هذا الملف تسكر. شكرا. لا شكرا على واجب، وشكر الوالدة ديالك اللي صبرات معاك ووصلاتك لهذا ال niveau. شكرا. بوس لها راسها، بوس لها راسها. هذيك راه هذيك الام راه كنطلب من العامل ديال مدينة فاس باش يدير لها شي استقبال خاص هي ودريس، حيت هذيك ام كتمثل الام المغربية كيفاش كافحت مع ولدها وصبرت معاه فرقت ما بين الاعمال ديال المنزل ودريس، وكيفاش باش كتمشي مع المدرسة وكيفاش. الله يسر لكم، ودريس ان شاء الله راه العالمية في شهر 9. شكرا بزاف ولدي الياس، الله يكبر بك. مرحبا. الله يسر لك الامور، وسير وليدي كفرحتنا في. مرحبا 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 مرحبا، والله تا مرحبا وشرف ليا. وانا راه ما درت والو، انا كنعتبر راسي انا ما درت والو، انا درت الا الواجب، وغتشكروا الناس اللي وقفوا على هذا الشيء، اما انا راه غواصب. شكرا بزاف كاع اللي وقف وكاع اللي ساهم وكلهم، شكرا. سمحي لي يا خالتي، سمحي لي يا خالتي، باغي لا لا لا، والله والله شكري الله عز وجل، شكري الله عز وجل، انا راه ما درت والو، انا ما درت حتى حاجه. ونتمناو من واحد الرسالة نوصلها لمعظم الشباب في هذا البث، هو حاولوا تركزوا على العلاقات ماشي على المال. لا عطاوك 10 المليون و10 العلاقات، حاول تاخذ 10 العلاقات، حيت العلاقات هما اللي خدامين. بحال دابا انا كون ما كانش عندي علاقة بالناس راه ما غاديش يتوسطوا ليا تيدخل دريس مدرسه الاخوين، كون كانت عندي فلوس راه ما غاديش نقدر ندخل دريس مدرسه الاخوين. هادشي علاش العلاقات هي كل شيء في الحياة، العلاقات اغلى من المال بكثير. لا خدموا على العلاقات الدراري، خدموا على العلاقات. دريس. او انا حاسس بواحد الفرحة كبيره، واحد الفرحة كبيرة حاسس فيها. سهلة دريس، شوف راه خاصك تجي عندي جديدة ان شاء الله، نضربوا شي تبحيره. ان شاء الله. ان شاء الله. حاسس بواحد الفرحة سهل كبيره. اول سهل اول سهل اول سهل. مرة ندخل احسن جامعه، اول مرة ندخل سهل احسن جامعه. سهل سهل ادريس، وبالمثابره ديالك، وماشي انت غير جاي داخل، انت تبارك الله راه تلميذ وكانسان راه دزتي في ميدي اد، دزتي في دوزام، راه تبارك الله عليك تدريس، وتستاهل وتستاهل وتستاهل، وانت احسن من بزاف ديال التلاميذ اللي كاينين في مدارس ديال privé، انت احسن منهم. او الفرحة اللي حس بها دابا ما حس بها حتى واحد. الحمد اول لله. مرة غندخل اول مرة غندخل مدرسه الاخوين، واول مرة غندخل احسن جامعه. الحمد لله ادريس، الحمد لله، هذا من فضل الله عز وجل ومن فضل الصبر ديالك والصبر ديال الام ديالك والطيبه ديالكم، حيت نتوما ناس فاس، راه فاس بلد العلم، فاس راه هي اول جامعه تفتحت فيها في فاس في العالم. انت دري قاري وموهوب، وكنتمنى من زعما من الويب المغربي او من الدوزام يسلطوا عليك الضوء باش يعطيو للناس بزاف اللي فيهم مرض التوحد تيقاو بانك انت راه معانا وانت راه واحد منا. ما نحاولوش نسدوا على دوك الناس، حيت دريس تيجيني انسان انا احسن من بزاف ال influenceurs اللي كيعرف، متفتح كيضحك كيدوي. نحاولوا دريس نحاولوا نسلطوا عليه الاضواء باش كاينين الناس بزاف بحال دريس، باش هما يثيقوا في راسهم ويديروا دريس قدوة ويوصلوا لهادشي اللي وصل لدريس. هادشي اللي كاين. والله مجعل سيدي ربي يضويها عليك في الدنيا وفي الاخرة. اللهم لك الحمد خالتي. فرحتي يا ربي يفرحك، والله يخلي لك ماماك وباباك. اللهم امين خالتي. الدراري اللي كيكبسوا عندي، الدراري اللي كيكبسوا عندي يحاولوا يكبسوا عند دريس. الفرحة اللي فيا انا اللي حاس دابا ما حسيت. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ادريس، اول مرة ندخل احسن جامعه. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. وانا الدراري، انا الدراري، انا حد دابا شوف دريس، دوز يا خالتي. انا ولدي خالتي، انا عندي اعداء بزاف، وكاين ناس غيجيو غيبداو يقولوا لك راه غا كيضحك عليك، غا كيدير لك، غا كيدير لك. دوك الناس انا ما عندي حتى دخل بهم. وانا شوفي باش نوضح لك، انا ماشي دري صغير، انا راه ماشي غا جيت وقلتها ولا جيت، هذه راه حاجة كبيرة باش تفرح انسان ومن بعد طلع كتضحك وقال لك تمرقن عليه. انا ما فياش دوك الصفات، وكن كنت كاع ما قدها ما غاديش نديرها. وشهر 9 راه ما بقى ليه والو ويكون خير ان شاء الله. وانا غنمشي معاكم ان شاء الله، فاش غنبغيو نديو دريس غندوز الفاس وغنمشي انا وياه ونمشيو حتى لتما ان شاء الله، ويدير شي vlog زوين ونشطو مجموعين. الله يكبر بك يا وليدي، الله يكبر بك. شرف ليا خالتي. شوفي مازال نتلاقاو مع الناس اللي خاصك تشكري قبل الله عز وجل، الناس اللي هما اللي وقفوا على هادشي. اما انا قلت لك راه علاقات ديالي هما اللي توسطت، انا راه ما داير والو، الناس اللي خاصكم تشكري. الله يحفظك ليا خالتي، كنت السبب، انت اللي وصلتنا اليوم. الحمد لله، الحمد لله، الله عز وجل، الله عز وجل خالتي، الله عز وجل، الحمد لله. يلا الدراري اللي كي يديروا عليا، الدراري اللي كيكليكيو عليا يكليكيو على دريس، ما تكليكيوش عليا انا الدراري.